السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير بصحه جيده ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتي لا باتيسري دو ميرا. اسكي كدا كما عودتكم دائما نطلع لكم فيديو خفيف دري. في اليوم حبيت نشارككم يوم من ايام العمل نتاعي. حبيت نشارككم هذا الروتين الخفيف. بديت هنايا بسم الله، نوضت بكري، فطرت، هنايا قاعده نشرب في قهوتي باش نبدا نخدم. تنوض الصباح تلقى البرد هذاك بسي ولا تنوض. هنايا رايحه نبدا نرحي اللوز نتاعي. فوالا نقيته ونشفته، وهنايا قاعده نرحي فيه. كانت عندي كميه كبيره نتاع الحلويات. قصت لي مع الجوز، درتو حمصتو وخليته رحيته دو كوتي. وانا عندي مخبز، هذا وجدته رحيته المخبز. وكانت عندي كما قلت لكم كميه كبيره، والكادو ما يتوجدش في يوم واحد، ايتاب باغ ايتاب. وهنا راح نبدا نبل اللوز، حطيت له السكر، لافاني، اكسيتيرا. فوالا هنايا شكلت بعد ما لميت اللوز نتاعي. فوالا نحطو دو كوتي باش يذوب لي هذاك السكر مليح. وانايا بديت نشكل في الكعكات. فوالا باش نفض عليا ما نتعطلش، كل حاجه نوجدها نخليها دو كوتي ونروح ندير هذيك الحاجه اللي كل شيء واجد نتاعها. هنايا وجدت كل شيء. فوالا كما قلت لكم هنا نديرهم نشكلهم ونخليهم دو كوتي ينشفوا باش لا فورم نتاعهم تبقى هذيك هي. ما الشغل كي يدخلوا في الفرن ما تتبدلش لا فورم نتاعهم، تقعد هي. فوالا وهنايا بعد ما طابوا بديت ندير لهم في السكر. فوالا في السكر غلاس. بيان سور ما كانش اللي ما يحبش الجاتو هذا، سورتو مع الحليب. ابري يجي كيما لي كون دو غازيل. فوالا هنايا بديت نكمل الكميه نتاعي اللي درت لا كونتيتي. فوالا هنايا قريب نكمل كما قلت لكم. وفي هذاك النهار كانت عندي كونتيتي نوعا ما صغيره نتاع لي صالي. كما قلت لكم نوض تاع 6 وجدت كل شيء، وجدت لاباط باش تخمر لي. فوالا كيما هنايا ديجا فرشيت لي كوروني، طيبت لي برجر مازال اللحم نطيبها فقط. ولي بيتزا هنايا ديجا بلاصيتهم في لابوا، درت لهم الطون فرomاج وبلاصيتهم في لابوا. وبالنسبه للغدا درت امي كمونيه. فوالا غدا خفيف خلاص. ودرت بالجانب تاعو اللوبيا فصاص نلقى مع في الحال برد شويه. لازم له حاجه تكون سخونه. فوالا خليتها طيبهم. وانا بجانب حبيت نشارككم بالصور. درت خبز الدار. فوالا درت 3 خبيزات وجا خفيف يهبل. درت نتاع السميد والفارينه. واللي تحب الوصفه راهي على قناتي، راح نخليكم الرابط في صندوق الوصف نتاع الخبز الدار. فوالا جاي يهبل، جا خفيفه خلاص. وهنايا قاعده نكمل في لا ديكوراسيون نتاع المخبز تاع البطه. هاد لو غاتو دار لي فريمون ان غران سوكسي. فوالا هنايا خدمته ما شاركتكمش كيف خدمته باسكو الخدمه نتاعو شويه تحكم اليد. فوالا كيما قلت لكم الخدمه نتاعو شويه تحكم اليد. هنايا درت كلاسيتو نقيتو وجدت له دائما لا ديكوراسيون. نحب نمشي ايتاب باغ ايتاب باش هكا ما نتخلطش. دائما لا ديكوراسيون
نوجدها من قبل، نحطها دو كوتي، نخليها حتى تنشف مليح باش نقدروا نوتيليزيوها ما نتعذبوش معاها. فوالا. وهنايا وجدت البطاط نتاعي، لصقت لهم لاكوغون، درت لهم العين نتاعهم. فوالا. وحطيتهم دو كوتي ينشفوا. بعد ما نشفوا لي قاعده راح نلصقهم فوق لو غاتو تاعي. فوالا. باش هكا كما قلت لكم تكون الخدمه تاعكم منقيه ومرتبه، ماشي هكا حتى تبرتوبا وهذيك الحاجات تروحي تفزديها. نو، كما قلت لكم نمشيو ايتاب باغ ايتاب. ولو غاتو مش تروح تخلط برك كل حاجه ووقتها هكا ما ندخلوش كل شيء في بعضه. فوالا. هنا دوك قاعده نلصق فيهم، لصقت الوريدات لو سيرك. فوالا. بعد كما قلت لكم بعد ما نقيته مليح ودرت له لو ناكري قاعده نلصق. فوالا. فريمون ان غاتو بريزونطابل. داوه كما قلت لكم في العراس، داوه في النفاس، ما كانش لي مداش وحطوه في العرس نتاعو. فوالا. انايا بديت نكملهم نلصقهم كامل باش ينشفوا. وهنايا كانت عندي كميه كبيره نتاع لي صابلي بيرسوناليزي، كنت وجدتهم لا في. فوالا. باش مش كلشي يجيني هكا داخل في بعضه. هادو كما تقولوا ماشي درتهم في نهار كامل، حبيت برك نشارككم معكم لقطات كيف نخدم. فوالا. هنايا حب نحطو كامل في الليكيسات، ومن بعد لو لوندومان نلمو في لي بواط هكا باش ما نغلبش. فوالا. وانا لو غاتو نتاع لا سيغون بعد ما حطيته في لي بواط وفي لي كيسات وكل شيء. جاي يهب الله يبارك. وهنايا لي صالي نتاعي بعد ما وجدتهم. وان شاء الله حبيباتي الفيديو كان خفيف عليكم، ما تنساوش ديروا اشتراك، تفعلوا رنة الجرس باش يوصلكم كل جديد نتاعي. والسلام عليكم.